هني زي هذه بالضبط. اه الروفر، لا الروفر فيش عليه فوق. ايوه احنا شو صوته جوا المحل، صوته جوا المحل بالله. كله يا زلمه خلاص، كله خلاص يا زلمه. انا رنيت عليك قلت له انا سجل بدنا نسجل ووقف برا يعني روح الشغل. نقي 100%. هذا فيديو مش هلا هرمة قال الناس ما حداش طلع لما اي تجرب وتجيب. هي الطوارئ، ساعة ما بدأت هي الطوارئ. خط فاتحي بالصوت لانه مش عارف يوم الباقي قبل هذه تبعت السولر او البنزين صار اكثر من نص ساعه. هي يقرا في الاتجاه اللي معك. بهاء بدك دفعة؟ كيف يلبس المساح؟ لا يمكن منش بجوز تدخل المساحة. الو ترى راعيت فوق لها؟ الله يدوم. شو يا اخوي شغلت الهيتر؟ بدك منها نمبوتش ولا بدك من الثلجات؟ في عندنا شي جوا؟ زي كشاطة ولا شي نساعد فيها؟ الله اكبر.